كتير منقول لحالنا أنا ما عملت رياضة، أنا ما قدرت أعمل diet. هيدول الكلمات اللي منقولها لحالنا كتير مهمة، لأنه هي بترجعنا لورا. خلينا دايما ندفش حالنا لقدام، ما نستخدم كلمات مثل ما عملت وما قدرت وما ما بقدر. هيدول الكلمات ما رح يساعدونا، رح يرجعونا لورا. خلينا ندفش حالنا ودايما نعمل motivation لحالنا أكتر وأكتر.